للكابتن كرار البيضاني ونشكره على العزوبيه. حي الله المعزب كرار البيضاني قاعد هالك جيم، الله يرزقك بجاه الحسين. تحية الحمودي على راسي. حي الله اخوة باشا، احلى كباب من كباب الطازج. وين العلاقة؟ مكتوب عليها طازج. طازج؟ إيه، مو العلاقة ما صمم، الظرف الفارغ. وهم طازج. هم مكتوب طازج، طلع صمم طازج. افتح كيس. بيبسي. البيبسي عراقي على عيال. افتح الكباب اشتم الريحة. تذوق تذوق، انت ذواق ما كباب. لا لا ها بطل. عافية جيب قلاصات. عمو هذا لحم مال عجل، مال عجل وغنم مخبوط وبيليه. صب صب، افتح هاي تعال. تحية لاخويا كرار البيضاني. تعال تعال، ما يصير عمي، اقعد اقعد. يلا كابتن ابو موسى، شنو منك هسه؟ بس الملح خلي لي على الطماطم على مو شنو يغزر. يلا ابو موسى. هذا الكرسي مال شيرين. حي الله اهل العمارة، اخوة باشا. ذب على الملح، ذب ذب، ملح ملح وكل، ملح وكل، ملح وكل. الله، no no no، صبوا لهم صبوا لهم ملح. سمك سمك، عافية. وزع صمون على حقي، وزع صمون. حسين حاكم طق البيبسي ووزع بالقلاصات المسلمين قاطبة، ماكو مسلمين. ما اقعد والله، ما اقعد. اقعد يا حبيبي، اقعد. الك هذا كرسي مال شيرين. يلا شير، ايا هاي من طلقها رجله وزين القرعة. الله هيك قعدت هناك كرسي شيرين، الرجل طلقها وبعد تبكي عليه، وبعد طلقها وبعد يزاحفه. تحية للفنانه شيرين، رجلها طلقها وزينت روحها قرعه، ولو هذا الموضوع ما يخصنا، وهي شغلات عائلية. لبست باروكه، لبست باروكه؟ اللي راح تتزوج، بس قالت بعدني احبه ومخلفه منه 5 بنات طلقها. راح تتزوج هسه السابع. تعال تعال تعال. تحية للمطربه شيرين، وان شاء الله يرجع رجل ان شاء الله. دعواتكم. رجلك بس تزعلين. ايه وزيني هالمرة شو اسمه؟ شنو يا معود؟ قرعه. يلا حفر، يلا صلوا على محمد وعلى محمد.